مساء الخير عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. بون راني يجوا شويه ناس باش يشاهدوا هاد اللايف هدايا على خاطر عندي بزاف اشياء حبيت نقولها اليوم، وحبيت نفرغ شويه قلبي كالكو باغ. وعلى خاطر تاني كاع ما راناش ملاح، يعني نفسيتنا راهي كالكو باغ عيانه وتعبانه و جي لامبرسيون كو رانا عايشين في عالم واحد آخر، يعني عايشين في عالم واحد آخر. دونك دوكو اليوم راني حابة نفرغ شوية قلبي وندردش شوية معاكم، وتاني باش نطمئن عليكم على خاطر مالوغوزمون الأخبار ما راهيش سارة. الأخبار قاع ما راهيش تفرح، يعني ماشي غير في الجزائر ولكن في العالم. ولكن أنا الشي اللي يهمني أكيد هو بلادي، أكيد سي كلير. بون كيما راكم تشوفوا درت j'ai fait donc le titre تاع le live اليوم. إذا حبيتوا bien sûr بارطاجيوه parce que je vais dire des choses اللي vraiment جامي ما قلتهم في les réseaux sociaux، واللي صح قلبي راهو معمر، صح قلبي راهو معمر من جهة فئة من المجتمع في بلادنا malheureusement، اللي نقولوا ولا نعاودوا نهضروا ولا قدما نهضروا على بالي بلي ça va pas être facile باش نبدلوهم ولا نغيروا عقلية تاعهم ولكن le fait de parler، le fait de dénoncer هاد العباد هادوما ça fait quand même ça fait du bien et on doit le faire tout le temps. مادام رانا عايشين عندنا هدف في هاد الحياة هادية، ما راناش رانا في هاد الدنيا باش نمدوا باش نوجهوا الناس، باش كلكو باغ نعطيو النصيحة، باش نحاولوا نحسنوا من الوضعية تاع خاصة تاع بلادنا اللي راهي كما على بالكم كارثية. دونك كما راكم تشوفوا في لو تيتر تاع لو لايف البارح درت ان ستاتيو في الفيسبوك ديالي الخاص، ان ستاتيو في الفيسبوك تاعي، يعني في داري، كنت في داري ما رحت عند حتى واحد كنتو هما اللي جاو لعندي. بون بغيف درت جي في ان لايف، بلوتو جي في ان ستاتيو في الفيسبوك تاعي وين كتبت بلي النفسيه تاعي تعبانه، ودرت دعاء. بصح النفسيه تاعي راهي تعبانه ككل الجزائريين، يعني وكل الناس في العالم، يعني ماشي غير في الجزائر. تعبانه على خاطر بزاف صوالح، يعني ماشي حاجه وحده برك. تعبانه باسكو تو سامبلومون كل ما نفتح الفيسبوك نلقى العديد من يعني كم هائل من الموتى اللي توفاو بسبب الفيروس. هذه وحده، يعني سورتو هاد الايام الاخيره هذه بزاف الفيسبوك راهو فيه غير تعزيه، موت فلان، موت ام، اب، خال، عم، جد، يعني بزاف، يعني سي quelque part ça fait vraiment peur. J'ai jamais vu ça, c'est la première fois، يعني انا وانتوما وبزاف ناس، يعني je ne suis pas seule، ça c'est clair. تعبانه باسكو تو سامبلومون كي نشوف باللي في الجزائر ما كاش الامكانيات، ما نقولش امكانيات ناقصه ولا منعدمه تماما، يا با دو مويان، ما كاش ابسط الاشياء. يعني الواحد يكون مريض بالفيروس زعما ويروح باش يداوي ويقدر يداوي اذا كانوا كاينين الامكانيات، مي مالوغوزمون فيك ما كاش امكانيات يقدر يتوفى، يعني ابسط الامكانيات ما كاش في الجزائر. هذا الشيء تاني تعبانه على خاطر الناس يسون با كونسيون، مازالهم 9 شهور وهذا الفيروس مازالوا راهو يدير حاله، ماشي غير في الجزائر، في العالم باسره، والناس مازالها ما حبيش تفهم. نهضر لكم يعني مانيش ما نكونش منافقه ولا. احنا في العائله انا بيردو مون اونكل الله يرحمه، خالي ربي يرحمه ويرحم جميع الموتى يا رب. اون ا بيردو خالي والعائله راحت تعزي. moi j'étais contre،
الاب ديالي وراح يعزي، وقلت له ما تروحش تعزي، يعني ماشي باسكو ما رانيش حابه ولا ما راناش حابين نروحوا نعزو ولا ما راناش حابين نروحوا نهنيو، وحده زيدت وحده تزوجت وحده، نو، على خاطر الوضعيه اللي رانا فيها ما تسمحش، الوضعيه اللي رانا فيها ما تسمحش، الله غالب. وللاسف خالي، زوج خوالاتي، مرت خالي، و راهم مرض تعداو بهذا المرض. فوالا، هاهم لي كونسيكونس. يعني تعبانه بزاف صوالح، تعبانه على خاطر تو سامبلومون عندي شحال ما جيت للجزائر وتوحشت، ومنين جيت للجزائر لهنا لفرنسا وانا شغل نقول نخمم دائما في انسان واحد واللي هو مون بير، نخمم دائما في انسان واحد اللي هو مون بير. سي تري دور، يعني من غير الفيروس تاع كورونا، لو فات تكون ديجا انا كي تزوجت رحت لالجي ووليت ما نشوفش مون بير طول طون، تحس بهذاك تحس بحاجه يعني غريبه، يعني في هذاك الحنين هذاك الشيء. الوغ لا كي تروح وتبعد، يعني تروح بلاد وحده اخرى تو سي تري دور، سي تري تري دور. تعبانه على خاطر كنت نهضر مع بابا، كنت نقصر مع بابا، قلت له قال لي وري لي دونك لو بيبي مون فيس الصغيور، قال لي وريهولي نشوفو ايتو، وبدا يلعب معاه، ضحكيه ايتو، ومون بير يضحك معاه ويلعب معاه، و ça m'a fait vraiment plaisir باسكو شغل مون بير كي يهضر مع وليدي الصغير، شغل نحسو شغل طفل صغير، شغل بيبي يهضر مع بيبي، سبحان الله. دونك دوكو بابا كي كان يهضر معاه هكداك قال لي شحال راني حاب شغل هكذا كيما راكي تديري له، شغل راكي تلعبي معاه وتضحكي فيه، قال لي نحب باسكو جامي ما شافو الى 17 موا، و دوكو فوالا، قال لي حبيت ندير كيما راكي ديري نتيا. اي قلت له ان شاء الله بابا، قلت له كي يحبس راكي ينقص هاد لو فيروس، يفتحوا لي فرونتيير اي تو، ان شاء الله باذن الله تشوفوا تعلقوا وتقرصوا، باسكو بابا يحب يقرص، يحب يلعب، يحب يحب يقلق ام بيبي هكذا، سي سا سي سون بليزير كي يدير هذاك الشيء. اي با قال لي ماشي، قال لي ان شاء الله، قال لي وي مادا بيان نديرو هكا، قال لي ان شاء الله من تما يدق قاعد تحي. دونك كي قال لي هاد الكلمه سا ما في كالكو شوز، سا ما شغل كلي واحد رفد موس وعطاني في قلبي، كلي شغل حسيت بلي مون بير راهو يقول لي شغل بعيد الشر، ممكن كلامه هذاك ممكن هو رايح بعيد الشر يتوفى، شغل كلي شغل ما بعديش، حسيت واحد الاحساس غريب جدا جدا جدا، على بها النفسيه تاعي كانت منحطه لاسفل السافلين. دونك فوالا، سي بور سا لي انا جامي ما كتبت فيسبوك، انا دائما نحب نكون ايجابيه، ودرت اون باج سور فان ان جروب في الفيسبوك باش ننصح منها اللي بدا لو فيروس، ننصح الناس الله يخليكم قعدوا في ديوركم، دوك ما اناش رايحين نقول لكم غسلوا يديكم، ديروا هادو هما العفايس كاع تعرفوهم خلاص، سي بون شغل يا ناس 9 شهور يعني ماشي. دونك صح حسيت روحي فريمون تعبانه، ومن نهار اللي قال لي هذيك الهضره شغل خفت، وانا ديجا من نهار اللي بدا لو فيروس نخاف على مون بير، على خاطر الاب ديالي كبير ومريض و فوالا، ودي فوا ما يحبش ما يقدرش يقعد في الدار، مسكين يتخنق moi je comprends ça. Donc du coup اسمحوا لي je suis en train de trembler parce que c'est l'émotion. Du coup voilà, j'étais pas bien du tout moralement، ما كنتش مليحه. Et j'ai mis ça sur Facebook. Voilà, كنت حابه je voulais partager مع الناس، درت دعاء، je voulais partager هاد لا بين. اي مالوغوزمون دايما حنا نطيحو، شغل الواحد يكون رايح يغرق باش نسيو نتجبدوه، حنايا نزيدو نحطوا له راسو في الماء ونقتلوه ديريكتومون. عباكم شغل صافي مالو كور كونط اون فوا باللي دوكا في وقتنا مازال كاين عباد كيما هادو. وعلى هادي انا حطيت الكومونتير، نص تاع الكومونتير تاع الانسان اللي كومونتا في الفيسبوك في لو ستاتيو هذاك اللي درتو، وقال باللي نتيا اللي نفسيتك راهي تعبانه، روحي ديري حجاب، ولو كان زعما ما نديرش حجاب مسيو هاد
اللي عنده مفتاح تاع الجنه تي والله ما تدخلي للجنه، شغل هو حكم عليا انا مانيش رايحه ندخل الجنه ابدا. حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. هذا واش نقدر نقول، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. على بالي بلي كاين بزاف ناس دوكا من في لونطوراج تاعي، حبابي، الناس اللي لما يشوفوا هذا اللايف يفون مو دير علاه راكي رايحه ترجعي له، ما ترجعيلوش، شغل ما بلوكيه سوبريميه وجوزي. بصح لا شوي ديزولي، ا مومون دوني كاين عباد ما تقدرش تجوز هكذاك برك مرور الكرام على كلامهم ولا لا، ما سي با بوسيبل. باسكو هاد العباد هادو جوستومون، بهاد العباد هادو هما اللي راهم اكزيستيو دوكا في البلاد، بهاد العقليات اللي ما حبش تتبدل، اللي حنايا اون فا با افونسي، اون افونسرا جامي، مالوغوزمون اون افونسرا جامي. دونك دوكو هاد الانسان هدايا اللي هضر على الحجاب، حبيت برك نقول له بلي اللي نتايا واللي الناس اللي تخمم كيما هو، باسكو ماشي غير هو، كاين بزاف ناس كيما هو مالوغوزمون، اي بوكو دو بيرسون اللي عندهم هاد العقليه هاديه، اللي يحبوا يحكموا، يحبوا يدوا من الدين غير الحاجه اللي تساعدهم. الدين باين، حنا الدين تاعنا راهو باين، بصح هما يرفضوا الدين غير على حساب الشيء اللي يساعدهم. هاد الاشخاص هادوما اولا الحجاب سي حاجه شخصيه. انا كي نهضر على روحي، انا راني بنت راجل، وراني خت راجل، وراني مرت راجل. اول يعني قبل ما اصلا انت نورمالمون اذا كنت بهذيك العقليه علاش تكون معايا في الفيسبوك اصلا تاعي، وعلاش تبعني؟ ما تبعنيش. نورمالمون يكونش عندك فيسبوك، نورمالمون ما يكونش عندك، ما تكونوش منافقين، ما يكونش عندك فيسبوك، ما لازمش تكونيكتي مع البنات، مام اذا كانوا صحفيين ولا مشهورين ولا عباد يخدموا في يعني معروفين ولا. باسكو هذا الانسان هدايا مثلا اونتر بارونتيز، مانيش نهضر غير عليه هو، نهضر على كامل اللي كيما هو. هذا الانسان مثلا صافي اكثر من 6 سنين ولا 7 سنين كان يتبعنا في سيستم دي زاد، دونك كان يتبع ليميسيون سيستم دي زاد. فوالا سي بور سا لي في بعض الاحيان يدير دي كومونتير اي تو. دونك جو لي غاردي وكاين يعني احترام، كاين يعني احترام. دونك على بها شغل انايا البارح تصادفت بالكومونتير تاعو، معليش. دونك جو ديزي الحجاب حاجه شخصيه بيني وبين مولايا، داكوغ. اذا كاين شي واحد انسان في هذه الدنيا يجي حاسبني ولا يجي يقول لي ديري ولا يجي ينصحني، هو لونطوراج تاعي، هو بابا او ولدها اب ديالي اللي جابني لهذه الدنيا، ماشي نتا ولا ماشي نتوما اللي كيما هو. ثانيا عندي خويا، عندي راجلي، عندي لونطوراج تاعي، وعندي انا يا انا واش يقول لي عقلي. ما نمدلكمش رايي انا على الحجاب، ما نفتيش، باسكو انا جو بورت با لو فولار. بصح هذا الشيء ماشي معناته انا جو نو بورت با لو فولار كو انايا راني نحرق في الجوامع، ولا انا راني كيفاش يقولوا ندعي البنات يروحوا يزنيو ولا جو سي با يديروا حاجه ماشي مليحه، ولا انايا اللي كليت لكم البلاد ولا سرقت الثروات تاع البلاد والدراهم تاع البلاد. انا واللي ما يديروش الحجاب، ولا البنات اللي يديروا الحجاب ما شاء الله عليهم. انا ما هضرش على البنات اللي يديروا الحجاب، كل وحده والضمير تاعها، اللي داراتو على قناعه واللي داراتو على بالها، وعلاش يعني داراتو على قناعه له ربي يكمل لها. وهذاك هو يعني ما نقدرش انا نحكم على انسانه ولا على انسان بالمظهر ديالو، تو سامبلومون هذا ما كان. ثانيا ما تدخليش الجنه، والله ما تدخلي الجنه، قال لي ايه ما ندخلش الجنه. شوف دوكا هذا السيد هذا المفتاح تاع الجنه راهو بين يديه، ولا هاد العباد اللي كيما هو. باسكو انا نقول هاد العباد اللي كيما هو باسكو كاين بزاف، مالوغوزمون كاين بزاف، يسون نومبرو، نلقاوهم بارتو، نلقاوهم دوكا في لي ريزو سوسيو، نلقاوهم في برا. تخرجي لبرا يقول لك كلام تو ني با ترانكيل، تخرجي مع باباك يلطومبيت، تخرجي مع خوك كيف تخرجي. انا اون فوا جيت من الجي، كنت نقرا، كنت خدامه بلوتو، جيت من الجي، خويا جاي يستنى فيا، خويا جاي يستنى فيا في لاكار تاع بومرداس،
حول ولا قوة إلا بالله. هاو جا صاحبها، هاو هادي، هاو سي كوا سا. من وقتاش يعني نقعدوا بهاد العقليات هادي؟ جوسكا كون؟ جوسكا كون؟ دونك فوالا، يعني حبيت برك نقول لهذا الشخص واللي كيما هو، الله يهديكم والله يهدينا على كل حال اجمعين، الهدايه نطلبوها للجميع، بصح ربي يهديكم.